السلام عليكم. هلا دكتور، هلا وعيني دكتور. شنو هاي؟ احنا سمحنا بالزيارة 10 دقائق بس، مو هالقد يعني. وداعتك اقول لهم دكتور، اقول لهم يابا ما يصير هالشكل. طمني الله يخليك، طمني دكتور. اسكت انت، شو لك علاقة؟ يابا دكتور، ولك اسكت بابا، الدكتور موجود. اهدى اهدى اخي، اهدى اهدى اهدى. خلي تشيكه. اي تشيكه. لا العفو دكتور، ايدك ايدك، مو هذا شنو وركه وقع من الدرج. من وقع من الدرج الورك ماله فرق. اي ابني هذا شغلي مو شغلك، اهدى خل افحص، اسكت. شو مسوي؟ خايف اي دكتور، ايدك. خذ نفس. لك خذ نفس، لك يابا خل نفس. بابا اسكت، انت ما تعرف تسكت؟ ساكت انا شو مسوي يا دكتور؟ بس انا غير جاي اوصل لك. صوتك عالي وتقول لهم اسكتوا. وين صوته عالي؟ وين حكيت اني؟ لا يا ابو ما حكيت. اهدى شوي. عندك وجع؟ مو عندك وجع؟ دكتور ترى هنا الورك منا الورك انفرق، انا بيدي جبته. اعرف اعرف اعرف.